Bonjour عسلامة مرحبا بكم اليوم باش ناخد مع بعضنا comment on peut vectoriser des images قبل ما نبدأ الفيديو معاكم نذكركم باش تعملوا لي abonner للشين وباش تخليوا لي commentaire. Donc كيما قاعدين نشوفوا on a cette image elle est déjà image réelle كيما قاعدين نشوفوا فيها التامبون نتاع الsource. Donc à chaque fois c'est une image arrière-plan بالبلان اللي نسميهم les images pixelisées. Donc je vais vectoriser cette image. C'est-à-dire quoi vectoriser cette image? Je vais rendre l'image اللي هي déjà pixelisée الكل باش نرجعها sous forme des vecteurs. Comment on va faire ça? عندنا هوني في المنيو الفوق عندنا في الفينيتر عندنا ce qu'on appelle l'angle اسمها نهبطو هوني نلقاوها vectorisation de l'image d'accord vectorisation de l'image. Donc عندنا l'angle هذا باش يتحل لنا قدامنا pour créer la vectorisation de l'image. Alors notre image il y a trois types d'images, trois modes d'image. عندنا le mode couleur, mode niveau des gris, عندنا noir et blanc. Donc l'image نتاعنا كيما قاعدين نشوفوا c'est en noir et blanc. Donc je vais cliquer ici pour avancer باش نشوف شنو هما les propriétés اللي موجود فيها. Donc pour augmenter باش نعمل tout d'abord je vais cliquer aperçu باش نشوف التصويرة نتاعي باش نتحصل عليها فينال vectoriser باش نعمل clic aperçu نستنى يعمل لي سكان شوية. Donc par défaut باش يعطيني l'image نتاعي كنشوفوا هوني فما plusieurs tâches ما ترسموليش كي نعملها الفيكتوريزاسيون. Donc باش نحسن في السeuil نتاعي je vais avancer السeuil. Donc voilà الكاليتي de l'image نتاعي كيفاش ولات propre et net etc. نجم هوني je vais augmenter les traces pour avoir pour détecter les traces نتاعي نتاع التصويرة. وعندي les angles هوني le fait عندي des angles هوني ولا عندي c'est-à-dire des angles c'est-à-dire حاجات des vecteurs معوجين donc à chaque fois نaugmenter نحب ننقص في البروي donc نجم نجلسي البروي التالي باش ينقص لي البروي على الآخر. مي كيما قاعدين نشوف التصويرة نتاعي il est déjà net وباش نهزها vectorisé. باش من بعدها وين باش تشوفوا l'arrière plan. التصويرة نتاعي مازالت عندها arrière plan مازالت عندها arrière plan en noir en blanc pardon. مازالت عندها arrière plan blanc. Donc شنو باش نعمل أني هوني شنو تخليني نعمل cette angle la vectorisation de l'image نجم أني je vais ignorer après توا شنو عمل لي هو الإليستراتور il a détecté les traces نتاعي الكل حسني في الكاليتي نتاعهم عاود رسمها هو selon معناها les vecteurs اللي ديجا مرسومين من قبل. توا je vais ignorer le blanc هوني pour avoir une image من غير arrière-plan. Donc par défaut كي نعمل cocher ignorer le blanc directement يتنحى لي l'arrière-plan نتاعها par défaut. d'accord. هكا تحصلت على التصويرة نتاعي حسنت لها الكاليتي وتحصلت عليها sous forme de image son arrière-plan. Donc c'est bon نكمل من الفيكتوريزاسيون هذيا. كملت من الفيكتوريزاسيون باش نرجعها في وسط البلان دو ترافاي نتاعي. دونك التصويرة هذيا نحب نتحكم في لي فيكتور نتاعها. دونك أني مازالت عندي التصويرة نتاعي اللي هي تصويرة مازالت لي ماهيش فيكتوريزي ما نجمش أني نسيليكسيونيها سو فورم دو فيكتور. وحنا نعرفوا اللي في الإليستراتور عندنا دو تيب دو سيليكسيون. عندنا لا سيليكسيون كي بارمي سي اوتي دو سيليكسيون تسيليكسيوني الحاجة كاملة وعندي لوتي دو سيليكسيون ديريكت كي بارمي نسيليكسيوني الفيكتور كيما قاعدين نشوفوا هوني يعتبرها الكلها تصويرة سي ان فيكتور dans laquelle ينجم يجلسيها الكل مع بعضها. أي نحب جو في روندغ كل رسمة وكل خط رسم في التصويرة sous forme de vecteur. Donc l'étape الأولانية قلنا نمشيو fenêtre vectorisation de l'image راك حسيت type d'image etc. L'étape numéro 2 c'est d'aller directement dans le menu objet عندنا vectorisation de l'image في l'objet. شنو باش نعمل je vais les décomposer باش نقسمها يعني التصويرة هاذيك sous forme de vecteur. Donc نعملو décomposer. دونك شوفوا تصويرتنا باش تولي sous forme de petits vecteurs. فوالا شوفوا لي بوان هاذوما نجم اني توا نتحكم فيهم كاريمون. دونك باش نرجع اوتي سيليكسيون باش نعمل زوم افون باش تشوفوا التصويره باش تشوفوا لي فاكتور تشوفوا لي تصويرتي كلها ولات سو فورم دو فاكتور. دونك اني باش ناخذ اوتي سيليكسيون ديريكت ونمشي باغ اكزومبل الورقه هذه باغ اكزومبل نحب نفسخ لي فاكتور هذوكم. دونك رجعتها باغ اكزومبل كحله نولي نتحكم في لي فاكتور نتاعي. باغ اكزومبل نحب الورقه هذه نكبرها دونك باغ ديفو نعمل دوبل كليك هوني نجبد جوست لي فاكتور. لحظه je vais sélectionner les trois. Donc par défaut نجم اني نبدل لي فورم تاع الورقة كيما نحب اني. دونك يعني جو في غاردي يعني حاجتي اون ديغي بالتصويرة هي نفسها و جو في جوست شونجي لا كولور باغ اكزومبل نتاع لي فاكتور.
دونك جوست نعمل كليك على الفاكتور، نمشي propriété، عندي les couleurs هوني نحبها par exemple، توا نجم نتحكم فيها، بكري التصويرة متاعي ما كانتش التصويرة متاعي ما كانتش en blanc، دونك باش ناخذ من البيبليوتيك هوني décoratif باش ناخذ des couleurs par exemple حطيتها effet décoratif يعني هوني، نجم نحط عندكم ديما هوني في les couleurs دي les catégories متاع les catégories متاع les couleurs الكل، عندي هوني dégradation de couleurs دونك نولي نتحكم فيها، pourquoi علاش لي بوان هاذوما ما جاونيش ما ولاوش كولوري مع الآخر معناتها c'est-à-dire نجم نتحكم في البوانات، نجم نعمل أي حاجة، على خاطرهم tout simplement que ce sont des vecteurs وحدهم، دونك نحب نبدلهم الcouleur نعمل كليك عليها، كليك على هذي و en même temps نقعد نازل على shift toujours نقعد نازل على shift pour avoir pour sélectionner les composants اللي موجودين عندي هاذوما الكلهم، باش نرجعهم نعطيهم par exemple dégradation بالأصفر، d'accord. نحب نرجع هذايا sous forme de couleur دونك جست باش نمشي للبيبليوغرافي متاعي باش ناخد فوالا باش ناخد كولور مبا هوني باش نجم نحطلها كولور دو بلو باغ اكزومبل، كيما قاعدين تشوفوا التصويرة متاعي من تصويرة بيكسليزي وليت نجم نتحكم في لي شون متاعي الكل، دونك باغ ديفو نجم نعمل quelques modifications je vais changer par exemple les lignes هاذوما، منحبش نبدلها في الفورم على خاطرني جست نحب نفهمكم اللي vous êtes capable باش تبدلولها الفورم متاعها كامل، دونك باغ اكزومبل هكا الوراق من برا نحبهم يبداو معبين، دونك نجم نعمل هكا، دونك نجم نحي هاذوما، نجم تتحكم فيهم توا جست نكليك عليها بالبوطون دو سيليكسيون ديريكت ونعمل سوبريسيون كي باش نحب نحي حاجة من حاجة فهمنا، دونك باغ ديفو يعني هوني باش نعمل كونترول موان ونولي نتحكم فيها الكلها باللي كولور متاعها اللي نحب عليه هني الكل، داكوغ. Donc oui عندي الباليت دو couleurs dans laquelle je vais changer n'importe quelle couleur، هكا رجعت التصويرة متاعي vectorisée de telle sorte نجم نتحكم فيها ونجم نستعملها وين ما نحب، كيف اللوجو les icônes تنجمو تابليكيو عليهم، دونك كيما هكايا كملنا ce tutoriel، تابعوني في les tutoriels جدد et merci à la prochaine.